بص لنا انا بنتي ماتت في لحظه، في ثانيه، بغباء واحد، في ثانيه. بسم الله الرحمن الرحيم. انا فاطمه زكي من زنقر، صاحبه الحادثه اللي كانت على الطريق جمص المنصور. كنت واقفه على الطريق طبعا وبنتي معايا. بنتي قاعده جنبي على العربيه، والعربيه حصل فيها حاجه فنزلت اعملها. جه واحد مشكورا الله يصلح حاله، شاب هو كده. شاورته، الطريق كان فاضي فشاورت له. جه واقف، محتاجه حاجه يا ست؟ قلت له واقف ساعدني في العربيه، ساعدني عمل معايا العربيه وخلاص. الحمد لله الامور تمام. العربيه ما استغرقتش دقايق، والله لا اعرف هو مين ولا منين ولا ايه وضعه ولا ده ولا ده. ما عرفتش مؤخرا الا انه اسمه محمد فؤاد العواضي. ده من طلخه، ضابط. هو كان عنده اشراف في جمصه. دي الناس الاصول، يعني الناس ولاد الاصول اللي واقفه تساعد بعضها. الحمد لله. واقفه معاه، عمل معاه العربيه وخلاص. طبعا في لحظه الصاروخ، في لحظه في ثانيه. طبعا اللي جه دخل بسرعه الصاروخ، طبعا دمر عربيته وكسره، رجليه متكسره، دماغه حصل فيه تربيه لان رجليه كانت تحت ودماغه كان ده، رجليه فوق ودماغه تحت. حاجه استغفر الله العظيم، حاجه تكسف وحاجه تقرف. لما كل واحد يقول لك اصل كان نايم، اصل كان ما اعرفش ايه، مش راضي اقول ولا عيد بقى. ربنا اللي بيحاسب وربنا اللي يحاسب، والقضاء المحترم هو اللي هيجيب لي حقي. انا عندي تعقيب بسيط قوي. كلمه قتل خطا يا سياده الريس دي صعبه قوي. لما كل واحد يحصل له حاجه زي كده على الطريق يقول لك قتل خطا. المحامين نفسهم اصلا في المحكمه بيقولوا الكلام ده، بيقولوا قتل خطا. وانا بعدي طريق؟ هو انا جيت لقيت عربيه جايه بسرعتها وانا لازم اعدي؟ هو عربيه جايه بسرعتها وانا قلت لا ده انا هعدي ده بسرعه؟ كان ده يتحسب قتل خطا. ده مش هتكلم فيه، ما اقدرش اتكلم فيه. قتل الخطا ما اقدرش اتكلم فيه لان انا غلطت لما اكون غلطانه. انا واحده واقفه على الطريق، انا باجي من جمصه المنصوره، باجي من جمصه طلخه، باجي من جمصه بلدي. ده طريقي اصلا، ده طريقي من زنقر في وسط البلد بين جمصه والمنصوره. بروح باستمرار ماشي على الطريق، بشوف جميع العربيات صغيره وكبيره واقفه على الطريق، اللي واقف يريح شويه، واللي واقف يغسل وشه، واللي واقف يشرب حاجه، واللي واقف لانه مش قادر يكمل واقف يرتاح. يعني خلاص هنحاسب العربيات دي كلها. طب ما انا عندي 3 حارات، حاره يمين والحاره اللي في النص والحاره اللي جنبها اللي جنب ال3 وار. طيب ما انا عند 3 انا ركنت في اقصى اليمين، راكنه لازقه في السور بتاع المزرعه. المزرعه تشهد بكده، انا واقفه قدام باب المزرعه بتاعت الناس اللي كنت واقفه قدامها. يعني اقف فين غير كده؟ اقف اعمل ايه غير كده؟ يعني لاي ظروف كانت واقفه عطلانه، واقفه اريح، واقفه ده ولا ده. وبعدين ده احنا امتى؟ الساعه كانت 6:30 في شهر 7. يعني الدنيا كانت العصر كان لسه مدا، عصر احنا المغرب كان بدا 8:30، ومع ذلك واقفه في المكان ده. يعني الدنيا منوره وانا واقفه جنب عربيه، والراجل واقف جنب عربيه. انا طولي 165 متر، والراجل اللي كان واقف كان اطول مني. راجل واقف قدام الكبوت العربيه بتاعتي اطول مني، بيني وبين عربيته واقف راكن عربيته بيني وبينها حوالي 4 متر. العربيه تشوطه، تدخل بسرعتها تشوط عربيتي، وانا اتنطر 10 متر على الطل طوار التاني. انا ما عدتش الامتار بس بقول ما يقارب 10 متر على اتحرف على الطل طوار التاني زي ما هو موضح في الفيديو. والتاني الراجل ده يتكسر، الراجل اتكسر وراكب شرايح ومسامير، وقاعد في المستشفى قد كده. ومن المستشفى راح 3 مستشفيات، وطلع من المستشفى. هو في البيت حاليا بس بروح يتابع. طبعا ربنا يا رب يجازيه خير على اللي هو عمله معايا ويشفيه. وانا بعتذر له والله قدام الناس كلها، بس انا مش بايدي حاجه، والله اعملها. الراجل اللي احنا بنطمن عليه من الوقت للتاني، يعني معاه على طول والله على التليفون، وجوزي برضو بطمن عليه باستمرار. هنعمل ايه ولا اعمل ايه؟ بنتي في ثانيه راحت، وانا قمت فيا اللي فيا واي مجرى على بنتي.
بقول لك يا سياده الرئيس، يا سياده الرئيس، يا سياده الرئيس، لازم يكون في حل لموضوع الطريق، لازم اللي غلط يتحاسب، لازم اللي غلط يتحاسب يا سياده الرئيس، يا هيئه القضاء، لازم اللي غلط يتحاسب. انا بقولها مره واثنين وعشرة، اللي واخد مخالف يتحاسب، اللي واقف بياخد دوران مخالف يتحاسب، اللي ماشي مخالف يتحاسب، اللي بيعدي طريق مخالف وفي عربيه جايه من طريق تاني يتحاسب. بس اللي واقف في جنب، اللي واقف في جنب يريح او بيعمل حاجه في عربيته، او واقف بنته نازله تعمل لو مؤاخذه حمام، او ابنه نازل يعمل حمام في الطريق، ما هو الطريق طويل، يعني هنعمل ايه؟ انا ما عنديش حاره ثالثه للمشاة امشي فيها، هم 3 طرق، هم 3 طرق، 3 طوار من هنا جنب طريق هم 3 حارات، 3 حارات سوري، يعني ما انا قلت طرق، هم 3 حارات. نعمل ايه؟ نعمل اكتر من الناس بتعمله. كل واحد اللي شارب ويتحاسب غيره هيعمل هيخاف، اللي غلط ويتحاسب غيره هيخاف، اللي نام ويتحاسب غيره هيخاف، اللي شايف نفسه مش مؤهل لانه يركب عربيه ما يركبهاش. انا راكبه بالعربيه بقالي اكتر من 8 سنين، الحمد لله ما خدتش مخالفه، الحمد لله اني ماشيه عارفه انا ماشيه ازاي، ما بزيدش عن يوم ما بزيد واقول ده انا سايقه فيها قوي، بزيد 70، بوصل ل70 وعلى الطريق السريع. لكن في الطرق العاديه والله بمشي 20. رخرة اللي ماشي بتوع التكات بتنوروا عليا، اجيب لك مخده اجي اسوق مكانك، يعني احنا مش عاملين حرب. طريق السريع زباله ماشيين عليه زباله، طريق نظيف، الطريق نفسه نظيف، بس اللي ماشيين مصارعه. وبيجوا لعند معلومه لسيادتك ولساده وجميع المرور، العربيات كلها بتمشي بسرعه اكتر، بيعدوا سرعه جنونيه، اقسم بالله العربيه بتفر كانها طياره معديه من عليه، بيوصلوا لحد 160. واول ما يجوا عند اسمها الرادار، في رادارين على طريق جمصه، تلاقوهم ماشيين ياه ما شاء الله ب60 70 يا دوب يعدوا الطريق وفريره. ده ايه؟ فين الرقابه على الحاجات دي؟ واحنا حاطين اللزقه اللي فوق دي ليه؟ مش المفروض دي بتراقب العربيه يا سياده الرئيس؟ مش المفروض يبقى في حاجات اكتر من كده، حاجات تكنولوجيا اكتر من كده تراقب الحاجات دي يا سياده الرئيس؟ اللي ماشي طبعا يهزر، واللي ماشي يضحك، واللي ماشي ماسك التليفون وما هوش فايق، كل ده محسوب على ارواح الناس. ما هي بنت راحت وغير وناس كتير هتروح، ناس لان كله عارف ان قانون المرور مفيش 50 جنيه وبيطلع. اقسم بالله كمان مره واحد بتاع توك توك قلت ده انا موتت واحد ودخلت انا بعد 50 جنيه وخرجت. يا شيخه بيعمل لي كده اهو، قلت له حسبي الله ونعم الوكيل. هقول لك ايه؟ سيبوا لي اطلع يا حاج السعوده ربنا، ده 50 جنيه وبيطلعوا. هي بقت كده في مصر يا سياده الرئيس؟ ده احنا الحمد لله ما شاء الله طرقنا كلها بقت طرق وكباري، وبقت حاجه كويسه وحاجه نضيفه الواحد بيتشرف بيه. بس هي ده نتيجه الطرق والكباري؟ هي دي النتيجه؟ طب فين الرقابه يا سياده الرئيس؟ فين الرادارات يا سياده الرئيس اللي بتراقب؟ ما هو انا باجي قدام الرادار ببقى ما شاء الله بمشي 50 60، ما بزيدش عن كده. بعد الرادار بفتح على 200، ما هو ما حدش بيحاسبني. واللي ماشي نايم، واللي ماشي يهزر، واللي ماشي ماسك تليفون، وحاجات كتير قوي يا سياده الرئيس. يا سياده الرئيس بص لنا بعين الاعتبار، بص انا بنتي ماتت في لحظه، في ثانيه، بغباء واحد، في ثانيه. يا سياده الرئيس انا قلبي محروق وعايزه اللي يرضيني، وعايزه اللي يرضي قلبي، وعايزه اللي يرضي ربنا، السلام عليكم.